السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم اوليداتي وصحاباتي؟ انا راضيه، مي راضيه، مي راضية شانيل. دابا كنسلم عليكم وسمحوا لي، شحال هادي راه ما كنتش مع عيانه شويه، ودابا جيت نقد نوريكم واحد الوصفة ان شاء الله باذن الله ديال الدنجال. الدنجال ها هو، كنحتاجو الدنجال، كنحتاجو الكفته، كنحتاجو ديك مورساريلا، اش يقولوا لها، القشطه الطريه، المورساريلا، البيض، الطحين، شوية د الملحه، شوية زيت العود، شوية ديال les épinards، داك السلق مقطع، ها هو السلق مقطع. غنوريوكم طريقه ديال الخدمة كي دايره. كنقطعوا الدنجال، انا اختصرت عليكم، قطعت الدنجال ووجدته، كنقطعو، كنرشوه بشوية د الملح وكنخليوه. ها هو الدنجال. غنوريكم الطريقة ديال الخدمة كي دايرة ان شاء الله. كنحتاجو كنديرو شوية ديال الملحه، ها هي، بسم الله، نديرو شوية الملحه، كنديرو شوية ديال زيت العود، ها هو. كنديرو هذا راه les épinards، اش تنقولوا له حنا، السلق هو هذا، ها هو مقطعاه، وغنديروه هنا مع الكفتة. كنحتاجو بيضه، بسم الله، ها هي البيضه. كنحتاجو هاد المورساريلا، بسم الله. ما كنديرو لا اقامه لا حتى شي حاجة، الاقامة ما دايرينهاش، كنديرو غير هكايا الكفتة. هي شفتوا هادو عويدات ديال السنان. كنحاولوا نبقاو معها هكا. تمام، وانا غنحيد الفرشيطه وغنبدا نخلط بيديا هكا، سمحوا لي. هي راه احسن حاجة، هي احسن يدينا، هي اللي كتخلط كلشي. هكا هذه دابا خلطتها. اما الطحين راه حنا غنوريكم الطحين، هاد الطحين غنوريكم الطريقة ديالو مع هاد البيضة حتى من بعد، وغنوري لكم كيفاش. دابا حنا غنوريكم كيفاش كنديرو الدنجال. كنديرو له بحال هكا، بسم الله. هانتوما نوريكم الطريقة كيفاش حنا غادا. كديروا له بحال هكا، حتى كنشرحوه كامل على الدنجاله. هانتوما بسم الله، كنديروا له بحال هكا. هانتوما كناخذوا العويده هكا. هانتوما معايا وريتكم الطريقة ديال الخدمة ديال كيفاش كنبداو وكيفاش خدمناها. انا غير باش نختصر باش ما يجيش الفيديو طويل، هانتوما لويناهم ها هما، ولكن غنعاود نوريكم الطريقة باش تاخذوا معايا الطريقة كيفاش. هانتوما تتحاولوا تطرقوها بحال هكا باش ما تجيكمش غليظة، تورقوها بحال هكا. شتي انا تندير غير الفرشيطه، ما انا راه كنخدم غير بيديا، وكنلويهم. هانتوما كنلويهم بحال هكا. هانتوما كنديروا العويدات ديال السنان ها هما. هانتوما شفتوا انا اختصرت وويت هادشي عاد وريتكم. وقلت لكم الدنجال راه كنديروا له الملح باش كيجي، كنرشوه بشوية الملح ونخليه واحد ساعتين ولا 3 السوايع ولا يبات كاع، وعاد من بعد باش كيولي ها نتوما بحال طايب، شتي، باش كتلعبوا به كيف بغيتو. وشكرا واللي يخطيكم، تنعاود نتلاقاو ان شاء الله. السلام، ها نتوما ها هما صاوبناهم، ها هو هادو غنخليوهم على جنب. اشنو كنحتاجو؟ كنحتاجو الطحين. بسم الله، نديرو كاس ديال الطحين، ها هو. كنديرو شوية الخميره د الحلوه، كنديرو شوية التحميره. باش تعطيها غير اللون. باش كتعطي اللون. كنديرو شوية المعدنوس، كنديرو شوية الملحة على حسب القياس اللي بغيتو، وبيضه. بسم الله. سمحوا لي الفرشيطه. ها هي، هادشي درناه وكنخلطوه بشوية الماء. بسم الله. هذه باش غادي نقليوهم ان شاء الله. ما كنديروش العجينة جارية بزاف. هذه هي الطريقة ديالنا، ومن بعد ان شاء الله غندوزو باش نقليوهم. كنخليهم واحد ربع ساعة هكاك ولا هذا. هانتوما العجينة كتكون شوية ثقيلة، ماشي خفيفة بزاف، تتكون ثقيلة على حسب باش كنقليوهم ان شاء الله. وشكرا، ونتلاقاو عاوتاني. سلام، ها هو الدنجال دابا ديالنا. غادي نحطوه في الاول، كندوزوه في الطحين هكا. بسم الله، هانتوما بسم الله. بسم الله. كنبقاو هكايا مستمرين. دابا هانتوما معايا شفتوا كلشي، شفتوا كيفاش درنا ليه. عاوتاني نتلاقاو ان شاء الله. شكرا. السلام عليكم، احنا عاود رجعنا ان شاء الله، وها هي الوصفة ديالنا، ها هي صاوبناها ديال الدنجال، وها نتوما شفتوا كي كيجي، وها هو قطعناه باش تشوفوا الداخل ديالو كي كيجي وغزال وما شهيتكم فيه. المهم حنا كنحاولوا نديروا الطريقة ديال الدنجال، كنحاولوا نديروا فيه جميع الاشكال. ومرحبا بكم وشكرا، وتبعوا معكم الراديو، ما تنساوش ديروا لايك والجرس، وشكرا والهلا يخطيكم ومرحبا بكم.